الاخوان عرفتي كورونا ما بقاتش محتاج الابداع باش دير الفلوس، محتاجه هي الاساسيات. عندنا بزاف الناس في يوكان كيبيعوا الفرماج، كيبيعوا اللحم، كيبيعوا الزيت لوسيور، كيبيعوا الخضره البطاطا وخدامين. اليوم كنحتفلوا ب10 حانوت كتحل في يوكان. ما قلناش هاد الفكره هادي، ما عمر دوينا عليها. 10 حانوت كيبيعوا الزيت، بطاطا، الخرشوف، اي حاجه كيبيعوها وخدامين يا معلم. عرفت شنو هي خدامين؟ خدامين. الدراري ما يمكنش ندوي في لي شيفر وممنوع عني نخرج لي شيفر، ولكن وحق الرب بلا داكشي اللي كيضرب موظف في عام مغربي وانجينيور كيتضرب في النهار معلم. شوفها معلم الوقت كي ولات. الخوت اللي تيقول لي اخويا السيمو باغي تنعرف البرودوي عاد نبدا، الخوت راه خدامين حاليا هي في بطاطا ومطيشه واللحام والحوت، اي حاجه خضره تجي سير لحم حاطين الخوت كتباع وكيمشيو يوصلوا ياخذوا فليسات يا معلم. انا متاكد ان كورونا غادي يكون عندها واحد التاثير ايجابي من بعد في لونتربرونيا، ان الناس تبغي تستقل ودير خدمه لراسها، لان كلشي كان مخزون لها في شي وظيفه وباغي الامان، باغي الامان. تاخذ تصرفيقه ماق يلا نوض على سلامتك الامان. شفتيه كورونا خلات الاداره في الدول العربيه وحتى المغرب ان يدوزوا للرقمنه. رد لينا هادشي بالسربه اونلاين نقضيو كلشي. بلا كورونا ما كانش هادشي. التجاره الالكترونيه هادي دير بوك ودارت مع الكورونا. الاخوان ديما حاول تركز مع الجانب الايجابي. الا كانوا جراو عليكم الخدمه ما تبقاش دابا انا كنقول هاد الهضره وتقول شو مو هذا كيتشفى فيها، راه ما مزاليش باش نتشفى فيك ولا ما عندي معاك حتى شي حساب، ما كنعرفكش. مي كنقول لك ديما ركز في الجانب الايجابي باش دير شي حاجه. اشنا هي المقاوله؟ هي كتلقى واحد المشكل عند الناس وكتانفيستي باش تحلو وكتولي كتربح من داك الحل. بنادم حاليا سد عليه الدار، ما باغيش يمشي يخرج يشري حتى مطيشه وخايف، شريها ليه ووصلها ليه وضرب فليسات. اشنو غتحتاج تخسر؟ غتخسر دولار ولا $2 في النهار. غادي تارجيتي في فيسبوك غادي الاريا ديالك، الحي ديالكم، يجيك الاوردر دوز عند الخضار تقطع ولا عند مول الحانوت تقطع وسير وصل عباد الله وتخلص. ومبروك عليك يا معلم. وغادي تحتاج واحد الحاجه اخرى، غتحتاج ماسك. شوف الاخ خاصك تضرب شي ماسك هاد الايام هادي، سواء تبيع سواء تكون خارج ضرب ماسك. هذيك الهضره اللي كيقولوا بزاف ديال الناس اللي منهم اطباء ديال ما تضربش ماسك والماسك تيضربوه المرضى، هذيك الهضره للاسف غالطه ديال المضفاك. الدول الاسيويه كلشي ضارب ماسك، باش الا قستي شي فلوس من عند شي مصاب ولا قستي شي بلاصه قاسها شي مصاب وجيتي بغيتي تقيس نيفك تنساو، كتلقى راه كاين الماسك تقول لا نسى تنعقم يدي. الاخوان حنا راه بشر، كتنسى كدير هكا، كتنسى كدير بحال هكا، كتنسى كتقيس فمك شي حاجه. ملي كتكون داير ماسك ما كيبقى عندك ما تقيس، كتنسى كتقيس كتقول لا خصني حتى نمشي نعقم يديا وعاد ديك الساعه نحيد الماسك ونقيس. شفتي انت مجيتي رجعوا على اخا ما تحتاجش تخدم مع المدينه، تخدم مع الكارتي ديالك. بارك $2 الاشاره في النهار غادي ترون. وبنادم بقى عاقل على السيت ديالك غادي يعاود يرجع يدخل وقت ما خصاتو شي حاجه يكوموندي دوز تقطع وصل مبروك. خاصك معلم ماسك وخصك سانيتايزر وخصك واحد السطل ديال جافيل في الماء جافيل جنب الباب. ملي تدخل تحل باب الدار لوح الفلوس كامله تما. صبر نوريها لكم في واحد الفيديو بفلوس تايلانديه يا معلم. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. ومن ورا ما ديت له واحد الفلوس في السطل ديال جافيل سانيتايزر اللي يديك معلم تسانيتايزيهم من ورا يديك كلهم مزيانين. طق تحيد الماسك لوح مبروك معلم وسير هز الفليسات ديالك نشفهم حلاله معلم وحللتي فلوسك معلم. حق الله الى الموت ديال الضحك. يعني شتي ديك البرودوي. شنو هو البرودوي؟ كيفاش نجيبوه من الشينوا والديوانه يا ودي؟ سير راه بنادم خاص غير الزيت وبصله ومطيشه وبطاطا خاصينو دابا يبوس لك راسك الا قلتي لي نجيو لك حتى للدار يريح ويخلصك ويقول لك شوف الدراري. شخصيا انا شنو كيعجبني فيو كان بزاف وكيموتيفيني وكنقول خاصنا نزيدوا هذا الرقم هذا. ما نقدرش نقول خصني نزيد لان كاين واحد التيم كبير يعني بحال غادي نبان انا في التوجيه وغادي نخلي دوك الناس كيخدموا 99%. نقدر نكون انا كندير 1%. اللي كيموتيفينا معلم هو الناس كيبانوا ليا خدامه يوميا والناس كتزيد. انا في هذا السوق هذا من 2012 وانا كنشرح للناس كنقول لهم ديروا ولكن ما كاينش شي دليل تقول لي يعطيني شي دليل ملموس اخي السيمو ان انت كنتي مفيد في هذه الفتره هذه. واش نقدر مثلا نقول لك انايا شحال كنت سبب في الشفر ديال المغرب انه تزاد من الفلوس اللي كتجي على برا بسبب الدراري كاملين تعلموا مني الانترنت ماركتينغ؟ لا ما يمكنش نتراكيو هذا الشفر هذا.
وكاين بنادم في ديك البلاد اللي بغى يضرب لك كلشي. واحد راش قال لي ما عندكش الارقام باش دوما، يقول لك لا انت باش فتينا. كان معلم فيها 1000 مغربي، اكثر من 1000 مغربي حاليا كيديروا اكثر من 20 مبيعه في النهار. هادو المغاربه، ما كندويش على الجزائريين، ما كندويش على مصر اللي هي رقم واحد دابا في كان معلم. وهذا الشيء ما كندويش على الارقام اللي كاينه في دول الخليج، ما كندويش على الارقام اللي كاينه في تايلاند، ماليزيا، دول اسيا، وما كندويش على الارقام اللي كاينه في اوروبا اللي كيديروا هاد الدراري ديال الدروب شيبين، وفي امريكان، استراليا، نيوزيلندا. الدراري خدامين مفرقعينه صراحه. كتحس بواحد الانجاز واعر ملي كنبقى كنتفرج انا والدراري ديال التيم فاشنو قدرنا نديرو. شحال من شاب عاوناه باش يخدم وباقي باقي باقي باقي، ماشي عاوناه زعما صافي سالينا، باقي دابا تنقولوا حنا في 1% باقي جاي. يعني كان يقدر تكون واحد الوسيله باش كنعبر الامباكت. على حقيقه انا من 2012 وانا كندوي بزاف الناس خدموا بهضرتي وداروا، وكاين ناس ما كتخدمش كان وكنحتارمها، ولكن على الاقل دابا ولينا كنعبروا الامباكت ديال الهضره ديالي. عرفتي شنو هي؟ تكون كدوي ومره عاد كيصيفط لك شي واحد جي ميساج، شوف اخويا السيمون اش درت. ماشي بحال دابا كيبانوا لنا المبيعات في كاع الدول بالدقيقه، داكشي لايف بالساعه بالنهار. عرفتي صاحبي واحد الموتيفاسيون كتشوف الامباكت ديال قدام عينيك وكتفرح معلم. كتشوف دوك الارقام وكتقول هذا الشيء والو، هذا الشيء ما هو الا 1% ولا اقل، وخاصنا نضربوه في 100 وعلاش لا 1000 ونزيدوا نخلقوا فرص شغل. كتشوف الامباكت ديالك اصاحبي، ماشي ديالي. على حقيقه معايا بزاف ديال الناس حتى هما صراحه اي حاجه واعره كيجيو من وراها فيها بزاف ديال الناس. ما يمكنش انت بوحدك دير حتى شي حاجه، ما يمكنش انت بوحدك دير شي حاجه كبيره. كما قلت في هذا الفيديو هذا يقدر نكون انا 1% ولا اقل من 1%، لان كاين مجهودات ديال بزاف ديال الشباب، ولكن 100% مغاربه، 100% مغاربه. واحد الصندوق استثماري مغربي كبير حاليا كنيغوسيو معاه، باغي يدخل معنا، باغي يشري حصه. تعرضوا علينا الفلوس ديال الخليج، قلنا لهم الا ما تفاهمناش معاكم ما تبقاش 100% في المغرب، وغادي ناخذوها معلم فلوس الخليج. احنا بالرجوله ما كرهناش 100% مغربيه. شركه تقادت من مغاربه في المغرب اللي مانفيستين فيها باش تسكيلي لذاك الليفل انترناسيونال، فلوس ديال المغرب ما كرهناش. ولكن في الاخر حنا كيهمنا هي الامباكت. حتى الا ما كتبش انفستيسمون مغربي من صندوق استثماري مغربي، ديك الساعه غادي نشوفوا شي صندوق استثماري اخر. ما المهم هو داك الامباكت، عدد الفرص ديال الشغل اللي غادي تصنع، اللي ديجا تصنعوا، ولكن هادشي باقي والو. ما نقولش كلمه ما كتبش، وانما نقول كلمه ما تفاهمناش. يعني حنا في الاخر الشركه كنبغيو نبيعوا حصه منها، انا كنملك فيها 15%، كاين الشركاء الاخرين كنبغيو نبيعوا حصه منها، طالبين ثمن، عطاه داك الصندوق الاستثماري مرحبا، ما عطاهاش راه نشوفوا واحد اخر. ولكن المهم في هادشي كامل في الاخر هو الامباكت، عدد الفرص اللي غادي تصنع وديجا تصنعات. ولكن هادشي اللي تصنعات كما قلت لك، هاد الارقام هادو ما تيفرحوناش حنا، على حقاش الفيجن كبيره. كنقولوا خاص 1 المليون واحد في العالم يخدم. الخوت بالرجوله التجاره الالكترونيه واحد الفرصه كبيره، كان هي نفس البلاتفورم باش درت انا الملاير الحمد لله. ونيكست ميديا هي اللي كانت خدامه ديك البلاتفورم، وحتى 2020 عاد فكرنا نبارطاجيوها مع بنادم. والفكره ديال الغيساني ماشي ديالي. البلاتفورم كامله اوبتيميزيانا كتطلع البيع، نسبه البيع والاب سيل وداك الصداع، داكشي افكار ديالي. ولكن الفكره ديالي استعملوها الناس، فكره ديال السي زهير بايج والغيساني. زهير كان خدام في ايتسي معروف، ايتسي راه شركه عالميه، وهو كان خدام تمايا في الفرع ديال فرنسا تمايا، كان خدام هيد اوف ديفلوبمنت. وملي كنا جالسين كندويو وعجباتو البلاتفورم، قلت وات ذا فاك، علاش اصاحبي ما تحلوهاش البنادم كامل؟ فريمون من تما جات واحد الفكره خطير. عليها قضيه اخرى بقات حتى مع من كطريح، خاص تكون كطريح مع الناس الواعرين باش ديروا شي حاجه واعره. ماش طريح مع ما طريح، شكون اللي يجيب لك هذه الفكره هادي ولا هادي اصلا يكونوا كديفلوبو بلاتفورم لراسك، يقول لك اجي ردوها لكل شيء مع داك الصوت اللي كطريح مع يومين في راس الدرب. برو بالمناسبه انا راني ماركتر، واخا هذاك ما عادش عليه نبقى ندير الاشهار في الانستغرام ونبقى نقول كان راه واعر، هو داك الشيء الاخر حرتوك. ولكن انا معلم كنقول لك جرب، خاصك تجرب هادي وهادي وغادي تستنتج باللي هضرتي هي الصحيحه. في الاخر معلم التجربه هي خير برهان. شد كان واحد جوج تاع لي بلاتفورم اخرين، اختارهم حطهم تحت التجربه. فرق كبير معلم، واجي ايديتي تشيك اوت في البلاتفورم اخرين. والله لا ايديتيت لي دوك البلاتفورم الاخرين، حاولت ايديتي الفورم ديال التشيك اوت، لوان كليك اب سيل صافي ضعاف بالجد. وراه بنادم كيدير 50 60 الف دولار في النهار في الدروب شيبين. رحل لي كان معلم بيمنت بالانسر ديال تحط 3 ديال سترايب ولا 4 ديال سترايب وبقاو يتقسموا الفلوس بيناتهم. ما كاين حتى شي بلاتفورم معلم. والناس ديال الدروب شيبين عندنا مرونينه اصلا. كاين اللي رحلها على قبل هاد الاوبشن هادي، ما كاين حتى في شي بلاتفورم اخرى.
زيد عليها الوان كليك ابسيل اصاحبي، كليكه وحده قطع من لاكارت ديال خونا اللي شرا، زيد عطيه عروض اخرين، دير ياس قطع ليه دارنا وما تقطعش ليه. لي بلاتفورم اخرين مريض داكشي اصاحبي وضعيف بالجد. لي بلاتفورم الاخرين كتخلص من الدقيقه الاولى وكتخلص كوميسيون على كل مبيعه، وكتبقى تخلص على لي زابليكاسيون. خلص بغيت لابليكاسيون ديال ريفيوز خلص، بغيتي لابليكاسيون ديال جيستيون الفاريانت خلص، اي حاجه كيخليوك تخلص عليها. ما كيهمهمش معلم انت تربح، كيهمهم هو انت تخلص من الاول. خلص بعتي خلص، لي زابليكاسيون غتخلصهم حتى هما قبل ما تبدا عادي. الا كان ممكن تبدا رابح خسران ما سوقناش كوميسيون طالعه، يو كان صاحبي ما كاينش هاد الشيت هذا. يو كان كتجي كتحل ستور فابور، كتبدا الخدمه فابور، لي زابليكاسيون كاملين عندك فابور، تال كليك اب سوا كليك اب سيل فابور، سير حتى تبيع تبدا تخلص كوميسيون على المبيعات. الكوميسيون صغيره، لي بلاتفورم اخرى قداك صغيره. يو كان كتخلص 0.25% الا كنتي كدير السي او دي، يعني سير حتى تدخل 10 ديال المليون 10000 دولار عاد تخلص 25 دولار، وسير حتى تدخلها بعدا الاولى، سير حتى تدخل 10000 دولار عاد اجي خلص 25 دولار. والناس اللي كتخدم الدروب شيبين كتستقبل الفلوس باي بال وسترايب، عندهم الوان كليك اب سيل، عندهم البيمنت بالانسر، عندهم ديزوبشن ما كاينينش وما يحلموش بهم في لي بلاتفورم اخرين، امبوسيبل. كتخلص 0.5% وخلي الستور ديالك محلول 7 شهور ما تخدمش ما تخلص حتى ريال. حل الستور ديالك خليه محلول 7 شهور ما تخلص حتى ريال. لي بلاتفورم اخرين يقهروك بديك الريكيورينغ، شهريا خاص تخلص. حل الستور ديالك ما تخلص لا هوستينغ لا والو، حل الستور ديالك خليه محلول تما عامين ما تخلص حتى ريال معلم. عندك الميلتي فيسبوك بيكسل، حط بزاف ديال البيكسل من بزاف تاع لي كونت، يتسد لك كونت فيسبوك باقا عندك الداتا في لي كونت الاخرين. صاد وحاجه اخرى كاينه واحد اللعيبه لصحاب السي او دي، كديكلاري داكشي اللي عندك. كتلاحظ ان مع الوقيته فيسبوك تيولي كيعلي الثمن الاعلان لانك خدام الكاش اون ديليفري وكديكلاري كلشي ربح لفيسبوك وانت راك ما رابحش كلشي. 56% اللي كتوصل ولا 52% اللي كتوصل. فيو كان ممكن ديكلاري 52 56. فيو كان انت كتحدد شحال غادي توري للفيسبوك ديال الربح، كتختار النسبه ديال الديليفرابيليتي اللي عندك في الاخر كتدخلها تما، وكتولي البلاتفورم كديكلاري للفيسبوك ديك النسبه اللي كتوصل، والثمن الاعلان كيبقى مزيان. الاخوان نوقف هنا، ما نبقاش نقول يو كان فيها اصلا فيها شي ما يمكنش تقارن بلي بلاتفورم اخرين، لان كاين الناس اللي رحلوا على قبل، كاينين اوبشنز اللي ما يمكنش تلقاهم في البلاتفورمات اخرين بلا ما تضيع وقتك. بيمنت بالانسر ما تلقاش، الوان كليك ابسيل عندهم مريض. وشحال هادي الداتا ما عنديش دابا الابديت ديالها. شحال هادي ملي كنت كتبت واحد الجمله ديال عطيني واحد شويه ديال الوقت وغادي نقول لكاع صحاب السي او دي تفوضوا في شوبيفاي، لان كان اكثر من 10000 واحد حول الستور ديالو من شوبيفاي ليوك. كاين اللي جاتو ديك الهضره غير غرور، ولكن داك الغرور كان مبني على ارقام، وفي الاخر راه غرور ولكن راه مبني على ارقام فعليه. ان التيم ديالنا بديك الخدمه اللي دار قدر 10000 واحد كان في شوبيفاي في ديك الوقت فاش كتبت داك البوست راه حليو. كان كيفتنا معلم 10000 واحد بانوا لنا حولوا الدي ان اس ديالهم من شوبيفاي لعندنا، فات 10000 انا قلت هدا دونك صافي معلم. كسبت واحد الثقه في النفس خطيره هي باش درت ديك البوستات الدراري، ما راه فريمون ما ساهل. حاول اصاط تقنع غير واحد بشي حاجه قديتها، حاول تقنع 10 الناس تلقاها صعيبه. ما عرفتش شنو صاحبي تقنع ما يفوق 10000 واحد خويا. راه من ديك الساعه كاع ركبتني واحد الثقه في النفس خايبه. anyway guys باقا غادي نكملوا الدوره ديال الاي كوميرس لان فريمون بغينا بزاف ديال الناس. الخوت اللي تيقول لي ديرهم بالدارجه يمكنش نديرهم بالدارجه، راه المصريين فيو كانوا هما الاولين، ودوك الناس كيسمعوا تيخدموا الجزائريين قربوا للمغاربه، تيبان لي الجزائر يفوتوهم. الخوالجه حتى هما، هذا هو علاش كندير الدوره باللغه العربيه واخا كنعاني مع العربيه. انا الدارجه ديالي الطق كان خاصني كنت كنتسناهم يدرجوا المقرر باش نولي دكتور فهمتي في الجامعه ديال اللغه الدارجه، لان اللغه الدارجه ديالي هربانه. اخوان راني كنضحك داك الثقه د الهضره هادي، ولكن المهم الدارجه ديالي واعره ضليع في اللغه الدارجه بحكم كبرت في مراكش، الرباط عارف المصطلحات ديالهم، مكناس المصطلحات ديالهم فهمتي. خديت من بزاف ديال القناه في المغرب والدارجه عندي بوك، وكنعاني ملي كنكون كندوب باللغه العربيه، واللغه العربيه ديالي مدرحه ولكن انت توصل للفكره، وهذا هو المهم من اللغه اصلا اللي جدرت باش توصل للفكره. والناس كتوصلها الفكره وخدامه، والمصريين خدامين، الجزائريين خدامين، الخليجيين خدامين، والناس خدامه. وهذا هو الهدف اللي كنقلبوا عليه انا والتيم ديال يو كان كاملين، ندير واحد ليمباكت في هذا العالم هذا. بزاف ديال الناس نخليهم يخدموا في لي كوميرس، بزاف ديال الناس يبداو لي كوميرس، ونكون واحد السبب ديال اننا غيرنا حياه ديال بزاف الناس وصوفينا بزاف الناس، وبسببنا
وبسببنا بزاف ديال الناس بداو المشروع ديالهم، بسببنا الناس تحركوا وداروا شي حاجه وخدموا لي كوميرس وخدموا معاهم الناس سواء يمشيو يوصلوا لهم السلعه، خدموا معاهم الناس كيتصلوا باش يكونفيرموا الاوردرز. المهم الخير عند الله، في الاخر الخير راه كاين عند الله واللي كيحسب. انا كندوي من 2012 ليمباكت ديالي ما يمكنش نعبرو. نقول لك مثلا شحال هاد الناس اللي تعلموا هادشي اللي كنقول وبداو تيدخلوا الفلوس، والمغرب شحال ولا كيدخلوا ديال الفلوس من برا بسبب ما يمكنش نعبرو، ولكن بيو كان ممكن نعبرو، واخا احسن عبار هو اللي عند الله سبحانه وتعالى. وهذا هو العبار اللي كنتسناه معلم اللي ما كيزق لا صغيره لا كبيره. واحد قلتي جمله واثرتي فيه مزيان حسب ليه، خايب حسب ليه. وصراحه الانسان فهمتي شحال ما واحد يقول لي اخويا سيمون انت كدوي لنا على الفلوس والدنيا، اشنو وجدتي الاخره؟ بالعكس الصات المعلمين هما اللي يديو الدنيا وغادي يديو الاخره. الدنيا يديو فيها شي ليفل صعيب فهمتي، شي ليفل كبير، وفي الاخره يديو ليفل كبير. اما ديك ما دافاكر يدير بوشي الاخره ما دافاكر ما تدي الاخره لا الدنيا الصات عايش معذب هنا ولا. تحيه صاحبي وميت ما كدير والو في الحياه وقال اللهم ارزقنا الاخره. ترزق الحبس لا ترزق معلم، ما ترزق لا دنيا لا اخره. دير شي حاجه، راه العمل عباده. ورينا شي ليفل في العمل، ورينا شي ليفل هربان. هذا هو الامباكت اللي كنبغي نغرس في الدراري. خدمها معلم عليكم، الخدمه ها شنو ممكن، ماشي كنتصور عليك. ها حياه واحد المضافاكر كان عايش في دواري زيكي، دابا عايش في الفايف ستارز هوتيلز، مسافر بخير، فلوس كاينه. شرا للوالده ديالو فيلا كادو، شرا للوالد ديالو فيرما كادو، عنده مازيراتي، عنده جاكوار. يملاوحهم في المغرب ما كيسووا حتى لعبه. دابا ملي المغرب وقف في كورونا عاود تجيب داكشي ماشي كثير، هي 100 مليون، ولكن ما داروهاش بزاف. اللي كيدويو بنادم كيدوا صاحبي وقال لك يجي كلاشيني. باش تكلاشيني خاص نكونوا في نفس الليفل، هادي بعدا خاص تعرفها. الا كنتي كضحك هانيه، اما باش تكلاشيني فريمون تقصحني خاصك تكون معايا في نفس الليفل. اما انت السطرك لتحت اخنوش لا كلاشيني الا دوا عليا نتخبع شهر ما نبانش. الصاد عرفتي شنو يدوا عليك شي واحد اللي فوق كلاشيك. انا نمرض والله حتى نمرض، غادي تجيني واحد الازمه نفسيه فهمتي. شي واحد اللي فوق كلاشاني مثلا دابا يقول لهم هذاك شحال عطى 100 مليون، انا عطيت 100 مليار، يضرني خاطر. اما انت الصاد ما عطيت حتى درهم ولا عطيت شي بركه قليله، سير تحشم صاحبي. بالمناسبه ندير واحد القضيه، الدراري اللي بغى يكلاشيني يعطي 101 ديال $1000 يفوتني ب $1000. هذاك هو الكلاش، نسميك كلاشيتين ونعترف بك ونطاقي كنكتب لك خويا احتراماتي. اما من غير هاد الشرع الهضره خاويه حلن لفم الخاوي. المهم الاخوان اللي كنت كنبارطاجي معاك شي حاجه، راه الهدف هو كنبغي نموتيفيك ماشي واحد ليمباكت. بغينا ندير واحد ليمباكت، وراه الله هو اللي كيحسب في الاخر، والله هو اللي عارف النيه ديال كل واحد. وانا راه باغي نتهنا وليه من الاخر. يعني انت شوف واحد ولد دواري زيكي بدا من الزيرو مقاتل فين وصل اللي ولا دابا فهمتي. نتمنى حتى انت نشوفك شاري فيلا للوالده ديالك، مالي في الوالد ديالك، عندك حتى انت داك القجاق اللي تيحلموا بهم في المغرب. بنادم باغي تيحلم بشي طومي بلا مرسيدس، واش من هو مرسيدس؟ بنادم تيحلم بشي لوغان، انت عندك واحد الجاكوار، عندك واحد المازيراتي، شي فيراري. هي ملاوحه داك الحلم اللي تيحلموا به هما، انت عندك ملاوح. ما تنوريكش هادشي باش نعيق عليك، باش ناثر فيك تحرك. كنقول لك تحرك، وراه كاين علاش تحرك، وبالله راه ممكنه. وكما درتها انا راه ممكن ديرها انت، وبالعكس انت ممكن دير ما احسن، لان دابا توفرت المعلومات وتوفرت بزاف د الحوايج اللي ما كانوش في العهد ديالي انا، وكون كانوا وهلي. الاخوان قبل ما نمشي اخر ستوري، الناس اللي كيقادوا عليا فيديوهات ديال الضحك، بوستيرات 100 مليون، ال100 كبور الشعبيه، هادو ما داخلينش في هادشي الكلاشات. انا كنحترمكم داكشي ضحك، السيطان نكملوا في الضحك، انا ما عنديش مشكل وتبارك الله عليكم. يعني الا كنتي كضحك هاد الهضره هادي راك انت ما داخلش فيها، كنتي كتكلاشيني راك داخل فيها. المهم راه تهتي مفتوحه معلم، وريني علاش قد، وريني كون قد فمك قد دراعك. كنتي كضحك راه فيك بليزر والله اخويا، راه ما كاين حتى شي مشكل وما عندي ما تنتقلقش. او بالعكس الاخوان راه دوك البوسترات تاع 100 مليون، واحد الفيديو ديالو حيتين قادوا له واحد الفيديو بالشلحه، حيتين قادوا له فيديو ديال كبور الشعبيه. والله الاخوان لا داكشي كان انا كنضحك عليه، وراه كنت بارطاجيتهم كاع عندي وما كاين حتى شي مشكل، ومرحبا والف مرحبا.